شو حيعمل ادمون؟ وبمرر كرة لعند مهدي الزين، بيرجع مهدي لعند اللاعب كعور، كعور تسديدة، الهدف الأول مع عباس عقلي. عباس عم ينطلق بمرر كرة، يا سلام على هالكرة، جميل جدا خليل بدر عم بيسدد، هدف جميل جدا، هدف دافع الخبرة قاسم ليلى. الكرة مع عمر، عمر لعباس، عباس شو حيعمل بهالكرة؟ بمرر 1 2 بينه وبين السبليني، لا السبليني، يا سلام يا سلام يا سلام.